شو اخباركم؟ اليوم راح نلعب لعبة انه طيرجية، لعبة ملك الحمام. وعندنا هاي شخصية، طبعا شخصية مال مطيرجية سويتها، طبعا اكيد يعني وصف حربك وصف. يعني هي لعبة مال مطيرجية. طبعا لعبت اللعبة شوية حتى نفتهمها ونلعبها. اول شي عندنا هاي هنا يعني فرع عجلة. بسم الله، شوف شو راح يطلع لنا. okay، طبعا شباب طلع لنا اعلان يعني بالغلط. المهم اول مرة يعني نروح على الجنطة ناخذ البريج، نشوف له مكان مناسب. انا احس يعني هنا أنا بصف الدرج يعني احسن، يعني تروح تلقى توقع حمام بالقاع نروح نجيبها. شوف يعني احسه مكان يعني مناسب. يعني شوف هسه من هنا يعني تجي تصعد تلقي هنا البرج بصفك، تفتح تجيب الحمامة. ليش ما أوان يا رب. شوف يعني مكان مناسب. يعني شوف هذا الزاجل هسه هذا شو لو الكعبة راح. تعالوا لك لا تشردوا بس التعدي. طبعا هذا يعطوك اياه مجانا بالبداية، يعني ما لا يشرد ولا يروح، قوي طير قوي. شوفوا يقلب بالجو، ينزل بالسطيح يعني فول. يعني هسه لازم نجيب الخانات، يعني الخانات نجيبها تلزقها. هسه صارت عندنا خانات هنا، كم خانة؟ 30 خانة. يعني 30 خانة، يعني على زوجين يعني 60 طير اقدر احط بهذا البرج. شوفوا 60 طير اقدر احط بيه. هسه يعني لازم نشتري ماي واكل للطيور، يعني شلون ياكلون. فاحنا عندنا هذني، شوفوا يعني عندك اكل يعني زين وعندك مو زين. احنا كبداية يعني ما عندنا فلوس، فنجيب ماي يعني سطل هذا مال والزبالة مال خيسة، واكل عدس. جيب لنا العدس، عدس مال وجبة. هذا الاكل والماي صار عندنا. طبعا اذا تريد تاكلهن لا، يعني اذا تريد تعطيهن ماي لازم نشتري الهن يعني هاي شو اسمها مال الماي، شو اسمها وينها هنا، هاي شوفوا هاي يسموها ما ادري شو يسموها. طبعا هاي مال علف، بس احنا ما نريدها مال علف. شو نسوي بيها بالبداية؟ نحطيها بالقاع. ايش بيها القاع؟ نجيبها نحطها هنا، يعني نحطها هنا بالزاوية. شوفوا نحط بيها ماي، نجيبها نحطها كله، شوف صار بيها ماي. okay، ولكن نحطها بالقاع. يعني هسه هذا نجيبه use، شوف نحطه بالقاع يعني عادي. شوف يعني عادي، يعني السالفة نحطه بالقاع عادي، يعني ما كل اشكال. هسه نشتري حمام. طبعا يجيك حمامات مرات غريب منك تكمش وتبيع، تريد تبقي عندك تقوي. طبعا الاونلاين يعني قادم ان شاء الله، ان شاء الله اونلاين بعدين نبدا نطبعون. فشوف يعني عندنا ذن الحمامات، يعني عندك هذا ما ادري شلون. انا عندي شوية خبرة يعني طبعا بالحمامات، يعني شوية يعني خبرة. مثلا هسه عندك هذا يسمونه قمر اسود يمكن، والله ما ادري، بس هو يعني شكله حلو، يعني حمامة يعني حلوة. وعنده هذا فحلها، شوفوا هذا فحل، يعني نقدر نجيبه يعني نحطه هنا. يطلع لك معلوماتك. يعني هسه هو 26 سبيد هذا عندك، هاي ما ادري شنو. المهم يعني قوي، طير قوي قوي ممتاز. عندك هذا قمري، قمر ابيض. طبعا احنا ما نجيب قمر ابيض، طبعا هم ما ادري يسمونه الفلي ما ادري قمري، يعني ما اذكر بالضبط. يعني عندنا هذا ما يسمونه شنو، زبيري ما ادري يسمونه، صابوني، الله اعلم. هذا زاجل يعني مبين زاجل حسين اظنه مقلم، ما اظن خلي يولي. فاحنا ناخذ هاي الانثى. طبعا شلون تعرفوا انثى؟ من هذا. اذا تشوفون اكو يعني هذا السهم اللي جوا، واكو هذا السهم اللي فوق، يعني ازرق واحمر. الاحمر الوردي، العفو، الوردي بنية يعني نثية، والازرق سهم اللي فوق يصير هذا يعني فحل. يعني مثل ما تعرفون هسه الامرأة تحط هذا اللي يعني جوا، والرجل يحط هذا. فاحنا نجيب هذا الفحل. يعني انا حسيت ان حلوات، يعني نجن بالضبط. هسه عندنا هذا، شوفوا كم شلون نحطه بالبرج. طبعا بعده ما متعود عليك، يتعود عليك ويا الوقت. يعني هسه شوف، هسه هذا شوفوا عندك هذا الخط الازرق، هذا التعود عليك. الطير لازم يتعود عليك يعني بالبداية، وتقدر تطوره بالفلوس طبعا تطوره. Speed، شوف زدته بال speed. والله انا ما ازيدك، بس يجي زدتك. نروح نشتري النثية مالته. النثية طبعا دير بالك من الطيور. يعني شوف هذا، يعني شوف ندنا له يشرب، شوف قام صوفر له. لازم اراجع. اكو صوفورة يعني تنش بيها، واكو صافورة لا ترجعين بيها. شوف رجعنا، الطيرة قوية، حطت مشيتها. نحطها بالبرج طبعا. هذين هسه لازم نتزاوج، لان هن ما زوجات. فشو نسوي احنا؟ لازم نشتري هذا يسمونه شو اسمه، العش. هذا العش جيب لنا اثنين من صار اثنين عشوش. احط لك واحد هنا، احط لك واحد هنا جوا. هسه احنا نزاوجهن، فمن نزاوجهن لازم اول شي تعودهن عليك. يعني اول شي لازم تطيرهن، فاحنا راح نطيرهن. نجيب هذا حطه هنا، تعال ليك، شوف تشرد من عندك، فانت لازم تعودها عليك. شوف هذا جاي طير خالص. نشوف عندك هسه ذني، ها شوف طشرهن. طبعا عندكم هاي يعني شو اسمها، هاي مالت نشبيها، نشبيها هاي. شباب مثل ما قلت لكم انا طلعت على اللعبة يعني عمود نعرف شلون العبكم، ما يعني منتهين السالفة. يلا خلاص افتر، تجينا طير منا منا غريب، ماكو غريب. راح يحط هذا، يحط هذا. شوفوا حط، شوف هسه من الدنيا، شوف قام. ليش ما متعود عليك الطير؟ طبعا اتمنى يضيفون طور والله بسرعة. يعني شوف مثلا هسه هذا بصفك صاحبك وتطير له، وانت هاي يعني اللعبة حلوة، فيها هواي تفاصيل. اتمنى يضيفون لها بعد هواي شغلات. خلينا نجيب الطيور هسه، يعني نحاول نزوجهن. طبعا تقدر تسميه الطير مثلا، بس خلينا نلزمها. مثلا تقدر تراوح بيها، تراوح للطير، شوف تراوح لبكت مثلا. هاي اذا جاك طير غريب يعني تقدر تشوف معلومات الطير، تقدر تسميه مثلا. هسه هذا نسميه قمري أسود. على الأغلب يعني يسمونه هيك. هاي طبعا بيد هذا فحل. شلون تعرفه فحل؟ من هاي، من هاي ملي، ملي يعني فحل المفروض يعني. هسه هذا فحل. بس روح. لا لا احط جوا، ما راح هذا الزوج مال طلع. Okay احنا لازم نتزاوجن يعني. هسه نجيب هنا نحطهم بهذا نحله. شوفوا عندنا هذا، شوفوا هذا، هذا اذا يعني شنو يعني بعده صغيرون ما يصير يتزوج. شقد باقيله؟ باقيله 62 يوم حتى نقدر نزوجه. فهاي يعني صغيرونة، يعني هسه هاي يعني لازم ننتظرها تكبر، فهاي مشكلة. فاحنا خلينا نطيرهم حتى يكبرون. والزاجل طبعا. بكت يجينا غريب منا منا، بس خلنا نشترينا، يعني نقدر نشتري لنا بعد واحد يعني. يعني هسه عندنا هذا، شوفوا هذا يعني زبيري ما ادري شنو، طبعا شكله مو حلو، هذا قبيح ما ادري شلون شكله، خليه يولي. هذا هم ما ادري شلونه، تحسه مو حلو. فعندنا هاي الزاجل لما نجيب هذاك الزاجل يعني فوق يعني. طبعا القمر يعني شوي يعني زين. طبعا عندنا هاي القمر يعني ما تفيدنا، فمثل ما قلت لكم راح نشتري الزاجلة ونزوجها الزاجلة. هاي الزاجلة، المشكلة الزاجلة طبين ولا ما طبين؟ ما طبين. شوف ايش قد عمرها. اوكي يعني صالحة للزواج، نسميها زاجلة عمود نعرف يا هي زاجلة. عشان تدور فين؟ عندك هاي، استكشف الجو بكتك وحدة يعني من هنا من هنا. مش هذا الزاجل، حطه هنا. طبعا نسميه كليك زاجل. طبعا التسميات يعني على مود شو اسمه، ايه بس يعني هاي زاجلة، هاي الزاجلة. عنجر جوعانات. اوكي طلعهم جوعانات. طيب بعدين هذا اكيد، انت اكيد ما ياكل هذا. طبعا اللعبة يعني شوي ليش ما تفتح؟ امشي كلها، حط راسك بالاكل. يلا ها شوف هاي قاعد تاكل، هاي قاعد تاكل. يعني هسه عندنا السود نقدر نزوج. خلينا نشوف. اها شوفوا هاي السودة نقدر نزوجها. ندوس على هذا، ندوس على هذا سنتر، نزوجها، نزوجهن. وهاي بيضات مثل ما انتم شايفين، يعني فوت الزواج يعني فوت. واشترينا هاي، فهسه راح نزوج ذني. ندوس هنا ونروح على البوكس هذا ونحط الزاجلة، هذا الزاجل، هاي الزاجلة، نقلب بوم وبدأ الزواج. طبعا راح ياخذون وقتهم للزوجين. فهسه حاليا ما عندي طير اطير، فايش راح نسوي؟ راح نجيب لنا طير عمود نطيره. اوه حدثين هذا الطير يعني سعودي. والله نسوي لنا يعني مثل ما تعرفون يعني العراقيين سطح سطح مال طيور، سطح مال سود. يعني خلي هذا مثلا، هذا هسه البرج نسويه يعني سطح كامل له، يعني كامل السطح مال قمار سود، برج مال قمار سود خاص بيهن. نشوف طبعا هنا عندك هذاني هواية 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 ابراج عندك. فنجي هنا والله نشوف يعني حلو، يعني نسوي سطح مال سود، فنشتري هذا. طبعا الطير راح يطير، طبعا الطير يتدرب ويبقى عندك اكيد طيرة. لكن تجينا كمش، هذا كمش، هذا غريب شباب. نصافر له بكت يجي، خلنا نهدده بالله. وشلون هذا طير وقع بالقاع؟ اقدر انزل؟ اي والله اقدر انزل، خلنا اروح له. وقع بالقاع. طبعا انا ما كان ولا طير يعني، بس يجي كمعلومة يعني. فخلنا نشوف شلون، هل لازم نطول البرج؟ اوكي هذا خلنا نحاول نلزمه، ما لزم، لا حلزمه، حاول الزمه بيدي. خلينا نشوف نقدر نلزمه بيدي. هو طاير، اوه ويلي هاي الدارة زرقاء. لا جانا اعلان، خلينا ندوس اغلاق. هاي الطير لا تقول اختفى. اوه كمشته، ويلي كمشته شباب، وعلي كمشته والله. شو كمشت؟ اويلي هذا شنو هذا؟ صابوني مدري شنو. شباب يكتبون اسم الطير بالتعليقات حتى نعرفه شنو. اقدر اهده زين واديله برج يعني، خلاص انا كمشته. نشوف يعني. نشوف نقدر نبيعه. طبعا شباب نقدر نبيعه، انتبه يعني نقدر نبيعه. طبعا والله جينا على ال sell، اوه ب400، اغلى طير عندي ب428. اوكي راح ابيعه. طبعا ما عندي فلوس مثل ما انتم شايفين، يعني فلوسي 150، فلوسي 150. ف بعته، بعته. هسه عندي هذا الاسود، فخلنا نطير والله. فتح البرج، هذا الاسود. طبعا شباب يمكن بس من الطير يعني يجيك الكمش، يعني شفتوا انتم. شباب هنا نهاية حلقتنا، ان شاء الله يا رب تعجبكم، واذا عجبتكم لا تنسون تعطونا لايك واشتراك حتى نسوي لكم مقاطع من هاي اللعبة بعد.